السلام عليكم احبابي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وصحه جيده يا رب، وعواشر مباركه ان شاء الله يا رب يدخل عليكم بالصحه والسلامه وبكل ما كتمناو. اليوم جيت نشارك معكم واحد البلاصه في فاس، حديقه الطيور. بالنسبه للناس اللي ساكنين في فاس راه عارفينها، يعني واحد المكان رائع الواحد انه يدي وليداتو ويدوز العشيه تما. دابا راه زعما ما كيسدوش حتى ل 11 ديال الليل، وفي العشيه كتكون الاجواء رائعه، وكتكون كاينين انشطه، كاينين العاب بالنسبه للوليدات، كاين كلون، يعني كاين الانيماسيون بالنسبه للوليدات اللي كيدوزوا داك الوقيت وكيلعبوا. الاسر كيجلسوا في قهوه، يعني كاينين جوج ديال القهوات، وحده على اليمين وحده على الشمال. وكذلك الا بغيتي تجلسي في جهه الالعاب، يعني في هنايا في هذا الكازون هذا، ولا في حدا يعني حدا العصافير وحده. المهم مكان رائع، نتمنى ان شاء الله انه يعني ينال استحسانكم ويعجبكم. وانا ديما كنشارك معكم اي حاجه كتعجبني، كنتمنى نفيدكم بها. الناس اللي ساكنين في فاس او لا شي حد جا ضيف الفاس يمشي يزور هذا المكان، هذا راه رائع. وحتى الوليدات كيفرحوا، حيت انا ديت وليداتي وعجبهم الحال. يعني مشينا المره الاولى وعاودنا مشينا المره الثانيه، يعني مكان رائع. كذلك كاينين انواع ديال العصافير، وانواع ديال الطيور، والطاووس، كاين النعامه. المهم كاين بزاف ديال الاشياء غتكتشفوها ان شاء الله. وخليكم على فيديو حتى الاخر. واللي مازال ما تابوناش في لاشين ديالي نعمة اديسي، تابونا ويفعل الجرس باش ديما يوصلوا جديد. وشكرا لكم، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.